عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه شجرات ديال العرعار. واحد السيد قال لي: ود الاخوان، راه شجرات العرعار راه خدامه، ولكن جيت الاخوان ما لقيت لا خدمة لا والو. ها انتم كتشوفوا، ما كاين لا عسل لا والو. السيد غير كيكذب علينا. انا الا ما شفت شي حاجة بعينيا ما غاديش نتيقها، حيت بلاد الناس كيدير الاشعة اللي ما كايناش، شي اشعه الله يهديهم وصافي. ما كاين لا خدمة لا والو الاخوان. العرعار راه مازال ما خدامش، ما كيخدمش حتى لشهر 8 عاد كيخدم، حتى لشهر 8. الاخوان اللي كيقول لكم راه العرعار كيخدم دابا راه غير كيكذب. ها اللي خدامه، ها اللي خدامه الاخوان، اللهم بارك وزيد في ذلك. انا ما كنكذبش عليكم الاخوان، داكشي اللي كاين هو اللي كاين. ها انتم كتشوفوا، شوفوا النحل هذا واش كيهز العسل ولا لا، واش كيهز العسل ولا لا، ولا غير كيدور هنا. النبتة ديال الزقوم الاخوان خدامه، والنتيجة كاينه في الخليات نتاعنا، اللهم بارك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. العرعره الاخوان راه ما خدامش، ها اللي خدامه، وخدامه الزريقه وخدامه السدرة هي اللي خدامه حاليا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.